فاذا كنتم باقي ما لقيتوش الحل ديال المواعيد ديال الفيزا ديال اسبانيا الخاصة BLS، ففي هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد الطريقة اللي بزاف ديال الناس استعملوها مؤخرا وعطاوهم les rendez-vous الاخوان بواحد الثمن اللي مزيان. عوض انت ما تمشي تعطي 2000 درهم للسمسار ولا 2500 ولا 3000 درهم وتمشي تدفع ال dossier ديالك وتخلص ديك 1200 درهم ديال الفيزا، في هذا الفيديو هذا غتاخذ الفيزا كامله. OK، غتدفع ال dossier، غيعطيوك الموعد اقل ثمن ممكن. اول حاجة كتمشي للموقع ديال BLS كما كتشوفوا معنا. اخوان، قبل ما نبداو هذا الفيديو، اي واحد ما عملناش like ما ينساش انك يعمل like للفيديو والاشتراك في القناه، واهم حاجة يفعل زر الاشعارات باش تبقى توصل جميع الفيديوهات. اللي بغى شي سؤال، شي استشاره، الواتساب هو هذا، غندورو في ال description. غنحاول انني نشرح لكم هذه المواعيد المنزلية الاخوان، كيفاش انه كيخدم في الموقع ديال BLS بخصوص المواعيد ديال اسبانيا. فقبل ما نبداو الاخوان، هاد المواعيد المنزلية كاينه فقط في هاد المدن هذه، يعني خصو العنوان اللي يكون عندك يكون فيه يعني في هاد المدن هذه. OK، حيت ما غيديبلاصاش عندك لواحد المدينة اللي ما فيهاش هاد المدن هذه، واخا تكون انت عندك يعني تابع مثلا كازا ولا تابع لطنجه ولا تابع تطوان، الناظور ولا الرباط، ولكن خصك تكون ساكن وعندك العنوان في هاد المدينة هذه باش الموظف كيجي عندك لهاد العنوان، يعني كيجي عندك داخل هاد المدينه، ما كيخرجش للمدن اخرين. مثلا حنايا بحال هنايا نقولوا مراكش، ما كايناش مراكش هنايا، يعني ما غايجيش هو عندك مراكش، خصك ضروري يكون عندك العنوان ديال اكادير باش كيجي عندك الاكادير. يعني كتدبر العنوان ولا كتكري دار وكيكون فيها العنوان، هذاك العنوان كتعمر به الاستمارة ديالك. وبالنسبة لهذا الموعد المنزلي الاخوان، هذا ال service à domicile، خصو عنوان ديال هذه المدينة هذه. مثلا نختاروا Tanger على سبيل المثال، تجي على هذا الشكل هذه، كتجي لهاد البلاصة هذه ديال ال service à domicile، وفي التليفون او déjà وريتها لكم، كتضغط عليها على هذا الشكل. ما كتحتاج انك تسجل، ما كتحتاج انك تعمر المعلومات الشخصية ديالك يعني كاملة، لا والو، ما كتعمل لا login لا والو الاخوان. هنايا كتضغط لا book appointment now، هنايا كتضغط لا accept، صافي كطلع لك في هذه الواجهة هذه. هنايا كتعمل السمية ديالك، الكنية ديالك، الايميل ديالك، الرقم ديال التليفون ديالك، ال city فين ساكن، وهنا كتعمل المدينة مثلا Tanger، وهنا كتضغط على vérifier. غنحاول اني نعمر المعلومات. فهنا كتعمر المعلومات ديالك، السميه، الكنيه، الايميل ديالك، الرقم ديال التليفون، المدينه، وال localisation ديالك. هنا كتضغط على verify، تكاول انك تفيريفي. هنايا كيعطيوك واحد submit، صافي هنايا كتضغط لا submit، صافي المعلومات ديالك. غنحاولوا اننا نتواصلوا معك من 24 ساعة حتى يعني فما فوق، يعني من 24 ساعة فما فوق الاخوان. OK، فهاد القضية هذه ديال ال service à domicile كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، راه كاينه تقريبا موظفين اللي قلال اللي كيقوموا بهذا العمل، اللي كينتقلوا من المركز ديال BLS اللي عندك للدار. هذاك الشيء طالبين فقط المدن اللي كتكون داخله في ال BLS. مثلا هاد المدن اللي كاينه هنايا. OK، يعني هادو هما المدن خص يكون عندك فيهم عنوان باش انه يقدر يديبلاصا عندك، ما يمكنش يخرج على هاد المدن هادو. يعني BLS عامله هاد الشكل هذا. يعني حاول انك تقلب على شي عنوان ديال العائلة فقط، نهار اللي تواصلوا معاك كتعطيهم العنوان ديال ديك البلاصة هذيك، يعني كيجيو عندك للدار، كيجيبوا ال matériel كامل، كيعملوا لك البصمات، كيعملوا لك الصور، كياخذوا من عندك الوثائق، المهم ال dossier ديالك كامل كياخذوه من عندك. OK، يعني هما ملي كيعيطوا لك كيقول لك وجدنا ال dossier ديالك، انت كتوجد ال dossier في ديك الايامات، النهار اللي كيجي صافي كتعطيه ال dossier ديالك، كيعمل لك بصمات، صور، صافي كيمشي مباشرة كيرجع للمقر ديال BLS، كيحاول انه يستسهل المعلومات ديالك كاملة باش كيسرد لك ال reçu اللي فيه النهار اللي غتمشي انك تجيب ال passeport ديالك وتشوف واش عطاوك الفيزا ولا ما عطاوكش الفيزا. OK الاخوان، يعني هذه الخدمة صراحة الله يعني هي ماشي حل جذري كما قلت لكم في الاول، ولكن كتبقى احسن ما تمشي انك عند السمسار تخسر واحد ال montant اللي كبير، مثلا واحد 5000 درهم ولا 6000 درهم ولا 7000 درهم، بين ال dossier، بين ال frais ديال الفيزا، بين ال rendez-vous، بين يعني كيكون واحد المصاريف اللي كثيرة. بالنسبة لهذا ال service هذا الاخوان، الثمن ديالو تقريبا كيتراوح ما بين 1500 حتى 1600 درهم، يعني هذا ال service بوحدو، زائد ال frais ديال الفيزا اللي هو معروفين تقريبا واحد 1000 درهم ولا 1200 درهم. يعني كيجيني انا الصراحة احسن، يعني ال total كامل كيقابل لك بواحد نقول واحد 2000 و 2700 2800 درهم، ثم تمشي تعطيها فقط للسمسار باش انه ياخذ لك موعد. المهم الاصدقاء، كان هذا هو الفيديو ديالنا. اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. اي واحد ما عملناش اشتراك مرحبا بكم معنا في القناة. اعمل اشتراك وخلي تعليق محفز شنو هما الفيديوهات اللي بغيتوا انهم تكون في هذه القناة من هنا القدام. اي واحد بغى شي سؤال، بغى شي استفسار، كتضغط على الرابط ديال الواتساب مباشرة. كيخرج لك الواجهة على هادشي. كتضغط على ال groupe هذا اللي كاين هنا، اولا كتدخل معنا في ال groupe، كتجبر النمرة ديالي في وسط ال groupe، كتحاول انك تواصل معايا.